سدد وجهي البال الفاني لوجهك الدائم الباقي، سدد وجهي الجليل لوجهك العزيز الجليل، سدد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير، سدد وجهي وسمي وبصري ولهمي ودمي وإزامي ومخي وعصبي، وما قلت الأرض مني لله رب العالمين. اللهم عد على جهلي بحلمك، ولا فقري بغناك، ولا خوفي بأمانك، ولا ذنوبي بعفوك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أدرأ بك في نهر عدوك وأعداء أوليائك، وأعوذ بك من شرهم، فاكفنيهم بما كفيت به أنبياءك وأولياءك من فراعنة عبادك وطغاة خلقك، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين.